له تعال، انت تقول كل شيء لابد إله من خالق، يعني هذا خلق خالق وهذا خلق خالق. طيب الله عز وجل منو خلقه؟ بيش يشيلون ترى يطرحوها السؤال ها ويبركشون بيه ذولا خطيه البسطاء، وهذا ما يقدر يجاوب. هو هذا الدليل على وجود الله. نبه لي، هذا احد الادلة على ازلية الله عز وجل. شلون؟ لانه اذا كان كل معطي اخذ ما يسلم لنا شيء ابدا. هلا اوضح لك. يعني هسه انا لما القى لي سجادة اقول هاي السجادة منو سواها؟ منين؟ اسال ابوي منين جبتها؟ يقول لي اخذتها من الدكان. اقول له لابو الدكان منين جبت هاي السجادة؟ يقول لي جبتها من المعمل. اقول له لابو المعمل منين انت جبتها هاي؟ شلون سويتها وهيئتها الشكل؟ يقول لي انا الجهاز اللي عندي هو اللي نسجها. اقول له الجهاز منين؟ يقول لي اخترع المهندس. لما اجي للمهندس بعد ما اقدر اقول له شلون اخترعت الجهاز، لهنا واوقف، ها؟ لان المهندس فكرة هو اللي اعطاني هذا. لو كان المهندس ماخذ صنع السجادة من غيره نسأله غيره منين اخذها؟ من غيره، وغيره منين اخذها؟ من غيره، واحسب مليون سنة تخلص.